السلام عليكم، عسلامة ومرحبا بيك. في الفيديو هذا باش نجاوبك على الكاستيون اللي هو كيفاش يخدم البارتنير في السوسيتي كلوب شوب ريوردز. معناها انت تو كي عملت انسكريبسيون غراتويت في السوسيتي وقاعد تفهم في الكونسيبت، اذا كانك باش تخدم معنا شنو باش تكون خدمتك بالضبط. احنا سبق وحكينا في الفيديو الاولانيين انه السوسيتي كلوب شوب ريوردز هي سوسيتي معناها نتاع سيرفيس مهمتها تلعب دور الوسيط بين الكوميرسون والكليون، وقلنا انه الرول نتاعك كبارتنير انك تديفلوبي منظومه الدي اتش اس بار دي نوفو كليون، بار دي نوفو اسوسياسيون، بار دي نوفو كوميرسون، بار دي نوفو بارتنر، ومش تحاول تعمل ديستريبيسيون تاع لي كارت. معناها الرول نتاعك هو انك تديفلوبي ريزو نتاع الدي اتش اس. الور كيفاش باش تديفلوبي الريزو نتاع الدي اتش اس؟ سي سامبل، باش تستعمل لي زوتي مثلا اللي هما ديسپونيبل عندك ا تو مومون، اللي هما باغ اكزومبل السكايب، الفيسبوك، التويتر، لي سيت دانونس غراتوي اللي موجودين في الجوجل اكسيتيرا. والا فما طريقه اخرى مثلا اورليني هما لي زافيش، لي فلاير. دونك فما برشا طرق تخليك يوميا تتحصل على دي نوفو مومبر اللي يلتحقوا بمنظومه الكلوب شوب ريوردز بالاعتماد ولا باستعمال ليان دو باريناج نتاعك. كيفاش انت مش تخدموا مع المومبر؟ دونك احنا في السوسيتي كلوب شوب فما تروا اكسيون مهمين في الخدمه نتاعنا، واللي هما معناها دي زاكسيون مربوطين ببعضهم، معناها غياب عنصر منهم ما يخليكش معناها تقدم في السوسيتي. العنصر الاول هو الباريناج، بعد سويفي وبعد فورماسيون كوتشينغ. الباريناج هو كل ما هو لي انسكريبسيون نتاع دي نوفو مومبر، نتاع دي نوفو بارتنير، نتاع دي نوفو كوميرسون، دي نوفو اسوسياسيون، هذا كل ما هو باريناج. ثم الباريناج معناها مش لوبجيكتيف نتاعنا انه نجيبوا عباد وكا، لوبجيكتيف نتاعنا ان نعملوا لهم السويفي. اش معناها سويفي؟ مثلا مومبر كليون باش ينجم هو يستعمل الكارت كلوب شوب ريوردز وينجم يعمل دي زاشا، دونك مطالب انت انك تفسر له كيفاش باش تصير العمليه وموا اون سول فوا باش هو ينجم يستعمل الكارت نتاعو مع لي كوميرسون بارتنير. دونك هذا اكزومبل دو سويفي. باغ اكزومبل مومبر يحب معناها يخدموا معنا كبارتنر، دونك هذا كيف انت مش تبدا تعمل مع السويفي لين هو يوصل ياخذ ديسيزيون بور دوفينير بارتنر. الكوميرسون كيف كي يدخل لازمك تعلموا كيفاش كي يجي كليون مش يقدم له معناها تخفيض، كيفاش تصير العمليه. دونك هذا زاد يدخل في السويفي المتابعه. ثم الباريناج والسويفي باش يعطيك دي مومبر اكتيف اللي هما دي بارتنير. لي مومبر اكتيف هذوما ما لازمهمش يكونوا وحدهم، لازم يكون فما اونكادرور عليهم. لونكادرور هو انت، دونك انت اللي مش تعمل لهم الفورماسيون، انت اللي مش تعلمهم كيفاش يخدموا، دونك كل ما هو فورماسيون كوتشينغ. هذا الكل الباريناج والسويفي والفورماسيون كوتشينغ. ديجا انت كي تكون بارتنير معناها الانفستيسمون اللي انت باش تقوم به هو باش تاخذ سونتر دافير كلوب شوب ريوردز. السونتر دافير هذا فيه لي رابور الكل، رابور ديكيب، رابور دي جروب، رابور داكتيفيتي، رابور دو روفوني، في مثلا لي كور دو فورماسيون اللي يخليوك تجاري لونتربريز نتاعك معناها فاسيلمون. معناها ما تقولش انا كيفاش ننجح البروجي هذا، ديجا عندك دي كور معناها بيان ديتايي يحكيو على الباريناج، يحكيو على السويفي، يحكيو على الفورماسيون كوتشينغ. معناها السيفي باش انسان يقرا منيح الكور نتاعو ويابليكي يلقى معناها اوتوماتيكمون ريزلتا، معناها ماهيش حاجه صعيبه. ثم انت معناها باغ اكزومبل عملت هنا الباريناج، دونك باش تعمل باريناج باش تمشي تعمل دي زانونس، باش تعمل بيبليسيتي، فما ناس باش يكونتاكتيوك. الناس هذوما باش يعملوا معاك انسكريبسيون غراتوي. بعد كيما قلت لك باش تمشي للسويفي. السويفي بون الناس اللي عملوا انسكريبسيون نجم تشوفهم هوني باغ اكزومبل في الرابور داكتيفيتي. الرابور هذا اللي معناها يجيب لك كل كبيره وصغيره صارت في الريزون تاعك، معناها تقعدش كونتاكتي في العباد شكون حكى معناها شكون دخل الكونت نتاعو وشكون ما دخلش. دونك لهنا فما رابور اللي معناها يعطيك كل دات تحب عليها انت شنو صارت في الخدمه نتاعك. مثلا مومبر عمل معك انسكريبسيون باش تبعث له ايميل دو بيانفوني، باش تنفيتيه يحكي معك في سكايب، بعد باش تستعمل سكايب ومش تفسر له الكونسيبت، باش تنفيتيه كونفيرونس دو بريزونطاسيون اكسيتيرا. هذوما دي تاج باش تجاوبوا على الكاستيون تاعو كيما قاعد نجاوب فيك انا تو.
بعد الممبر هذا اكزومبل كل نتاع دي ممبر اللي هما ديجا انسكري واللي قاعد نعملهم في السويفي. دونك تشوف ليستا كبيره برشا. دونك هذا جزء من ليكيب بيان سور. بعد الناس هذوك اللي باش ياخذ ديسيزيون مثلا باش يكون بارتنير باش توري كل باش تعلموا مثلا لي زيتاب هذوما. دونك انا تو نعلمك كيفاش تعمل باريناج، بعد كي بارتنر نعلمك كيفاش تخدم السويفي، بعد نعلمك كيفاش تخدم فورماسيون كوتشينغ. انت زاد الناس الجدد اللي مش يدخلوا انت اللي مش تعملهم الباريناج، بعد بشويه بشويه مش تعلمهم كيفاش يخدموا السويفي، مش يوليو دي بارتنير، مش تعمل فورماسيون كوتشينغ اكسيتيرا. دونك خدمه الكل معناها سيرفيس كل ما هو باريناج سويفي فورماسيون. دونك الحكايه سهله، عندك لي رابور، عندك معناها لاكسي لاي حاجه تحب عليها انت، ومش تديفلوبي يعني لونتربريز نتاعك معناها اون يوتيليزون لو سونتر دافير كلوب شوب ريوردز. اوكي، اذا عندك اي حاجه ماكش فاهمها ابروبو الفيديو هذا تنجم تسهل اللونترونور نتاعك ولا الباران، وبيان سور اذا كان انا اللونترونور نتاعك نجم تبعث لي ايميل ونجاوبك. ميرسي بور فوتر اتونسيون.